السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح اشرح لكم كيفية توصيل سماعة البلوتوث بالجهاز السامسونج. عندنا سماعة البلوتوث فقط اتصال في السامسونج، لكن اليوم سأجعلها لكم موسيقى في وسائط، وتعمل على الموسيقى والوسائط وغيرها من الموسيقى. عندنا سماعة البلوتوث لا تعمل في السامسونج إلا فقط في الاتصال، يعني غير موسيقى وغيرها لا تشغل، يقول لك خطأ عند إجراء مكالمة، ما يتصل فيها. اليوم راح أشرح لكم كيفية عملها، كيفية تشغيلها على الموسيقى، شغل فيها موسيقى. ما عليك إلا أنك تروح للسوق بلاي، تروح للسوق بلاي، من السوق بلاي نفتح السوق بلاي. لما فتحنا السوق بلاي نكتب بالبحث أين جوالي، نكتب بالبحث أين جوالي. راح نقلب أو نكتب هذا الاسم، عفوا، هذا البرنامج هو يطلع لنا اسمه، هذا البرنامج احنا عندنا. راح اكتب لكم اسمه اسفل الفيديو، راح اكتب لكم اسم البرنامج، انا راح اكتب لكم اياه. هذا البرنامج اسمه مو اين جوال، لا تكتبون اين جوال، راح احط لكم الاسم جوا الفيديو، اسفل الفيديو. هذا البرنامج نقول له لما ثبتناه نثبته، نسوي له تثبيت. لما ثبتناه نرجع نثبت برنامج اسمه بوتموين، راح اكتب لكم اسمه اسفل الرابط، وايضا تحملونه من السوق بلاي. لما تحملونه من السوق بلاي، تفتحون تشغلون سماعة البلوتوث. لما حملناها اثنيناتهم من السوق بلاي، انا راح احط لكم الروابط او الاسماء اسفل الفيديو. تشغلون سماعة البلوتوث، تظل ضاغط عليها لما تشتغل. سماعة البلوتوث هنا معانا عملت، اشتغلت، بتعمل معانا، بتأشر، اشتغلت معانا سماعة البلوتوث. نروح للجوال، نفتح البلوتوث، نروح للبلوتوث نفتحه. لما فتحنا البلوتوث نروح للضبط setting، نفتح اعدادات البلوتوث، راح نلقى اسم الجهاز او اسم السماعة هنا، نقول له اقتران، نضع عليه. هسه راح اسوي كذا، نقول له موافق، توصيل، جار التوصيل. لما نضغط عليها راح يقترن لنا بدل علامة البلوتوث شغلناها، راح تطلع من الجهة اليمنى من جهة البلوتوث، من الجهة اليسرى نقطتان من جهة البلوتوث. فنرجع هنا، ربطت مع سماعة البلوتوث. لما ربطت معانا، لما نشغل فيديو الآن حاليا أو نغمة، انظر باع معاي، نفتح كل ملفات سي دي كار مثل هذه، فتحنا موسيقى، شوف فتحت هسه الموسيقى حاليا، شوف فتح معانا موسيقى عادية، يعني فتح معانا موسيقى عادية. لكن لما بدنا نوصلها معاها، بدنا نوصل الموسيقى للسماعة البلوتوث، ما علينا إلا إنه نذهب إلى هذا البرنامج. هو هذا البرنامج اسمه بلوتوث مويد، فتحه، راح نقول له اون، عفوا راح توضح لكم الصورة، وضحت، هذا هو البلوتوث اون. نقول له انا هسه مشغله حاليا، اوقفه اوف، توقف معانا، نقول له اون، اشتغل معانا هذا البرنامج. الان طلعت لنا على شريط المهام، هذا وياه البرنامج، هذا اشتغل معانا حاليا، صعد اشتغل. لما اشتغل راح صوت بعد ما يظهر بالجهاز، وين راح يظهر؟ راح يظهر معانا مع سماعة البلوتوث، راح يظهر معانا مع سماعة البلوتوث. الآن حاليا ما راح نقدر أبدا أن نشغل موسيقى، لأن ما راح نشغل موسيقى، احنا ظهرت معانا هسه الصوت مالت الهاتف مالت اللمس ظهر معانا في سماعة البلوتوث. ظهر معنا في سماعة البلوتوث، لكن ما راح نقدر نشغل موسيقى. باع، نفتح الملفات، كل ملفات، SD card، نفتح مثلا هذه النغمة. شوف، تطلع لنا كده لما بنضغط. شوف، نضغط ما راح يفتح لنا اياها. نفس الشي في الفيديو، مثل ما نفتح فيديو راح يبدي لما مشغل فيديو. شوف شوف شو راح يطلع لنا. انظر انظر، باع باع، راح يظل الشاشة سوداء، يقول يعتذر فتح الفيديو. شوف، شغل فيديو، شوف ما شاء الله، يقول يعتذر تشغيل الفيديو. فهذه الحالة انه الصوت ما راح يشتغل معنا في سماعة البلوتوث الا من خلال برنامج. طبعا الفيديو ما راح نقدر نشغله، بس راح اقدر اشغل لكم الموسيقى. احنا مثل ما عملنا موسيقى ما اشتغلت معانا، بس هسه حاليا راح اشغل لكم اياها. شوف، احنا الموسيقى ما اشتغلت معانا، مثل هذه الصوتية، اي هاي نفتحها، شوف ما راح تعمل معانا ابد، ما راح، يعني لا يبقى صوت، راح يبقى المؤشر واقف حتى لو ندوس عليها. ما راح ياخذ ابدا. ما راح ياخذ. شوف، يعني تلاحظ حتى لو قدمناه ما راح يفتح ابد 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 ابد، ما راح يفتح. ما راح يفتح. فعلى هالحالة راح نروح البرنامج، وهذا البرنامج هو قلت لكم بي، هذا راح احط لكم اياه. اي هذا راح يظهر لكم، اي هذا البرنامج، هاي هذا WeatherHost، هذا ابو الصفارة، يعني صفرة ويعمل. راح فتحنا هالبرنامج، راح نروح الى مجلد. خلينا نحسب لكم ايش كم مجلد ملف، 1 2 3 4، نروح الخامس نقطة، خامس نقطة، نفتح خامس نقطة فيه هذه، يعني نحسب 1 2 3 4، هذه خامس وحدة، نفتحها راح تطلع لنا الموسيقى اللي عندنا. هذه كل الموسيقى اللي عندنا. شوف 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 هاي الموسيقى هسه مثلا، هاي الموسيقى كلها عندنا احنا، هاي الموسيقى احنا عندنا بهالبرنامج. هالبرنامج هو عبارة عن اي واحد يعني يصفر الموبايل، يصفر الموبايل يلقاه. هذا البرنامج رائع يعني بفد اشياء. فمنه نفتح مثل هذه، فتحناها حسين ضماننا، من راح نفتحها راح بلوتوث وصوت، راح تبدي معانا، راح تشتغل معانا في السماعة. لما بنشغلها راح تشتغل معانا بالسماعة. شغلناها، اشتغلت معانا هذا بالسماعة. شوف الموبايل، هذا السماعة. فعملنا هذا، فكده شرحت لكم كيفية عمل، كيفية سماعة البلوتوث، تشغيل الموسيقى على سماعة البلوتوث. أرجو إعطاء لايك ومشاركة، وشكرا لكم.